بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم وقت ما وصل لكم الفيديو. كي راكم الشيرات، اخباركم، شراكم، راكم ملاح؟ نتمنى كامل تكونوا بخير. اليوم جيت معكم بمشتريات وروتينات جديدة. راني طولت عليكم، كنت في دارنا شريت هادو المشتريات، جيت نشاركهم معكم. كما راكم تشوفوا شريت بلغة الروحي حاشاكم للمشتى، شريتها ب100,000، وجبت لبنتي هذا التينيسة كما راكم تشوفوا ذا ال basket، شريتها لبنتي. هي عندها زوج بيضين وما عندهاش ال couleur noir، شريت لها هاد الكحله باش تقرا فيها. كيما راكم تشوفوا شريت هادو للمطبخ، هذا تاع الماء وهذه سكريه تاع السكر كيما راكم تشوفوا. هذه ندير فيها المغارف، وهذه ندير فيها السكر. وهذا plat ايضا شريته للمعجنات ولا كاطو فاني للكوزينه. هذا السكريه شيرات شريتها وحده 7000، وهذه تاع المغارف 7000 كما راني نوريلكم. وهذه شريتها ايضا 7000 تاع السكر. وهذاك ال plat شريته 12000. شريت هذو طوابع تاع الحلويات، هذه نخدم بها كاش معجنات ولا نقطع بها فرماج، ولا هذه طوابع تاع les sablés، ما عنديش من هادو صغار نخدم بيهم les gâteaux. هادو شريتهم 8000 8000 لاني نوريلكم فيهم. وهذه البيضة شريتها 5000. كما راكم تشوفوا شريت اكياس تجميد تاع المجمد، شريت زوج للوحدة دارت 12000 كما راكم تشوفوا ال prix تاعها 12000. وجبت هذا المنظم تاع المغارف فراشيط، نظمني في القجر غاية. انا كنت ندير فيه سلال صغار ايضا كانوا منظمين لي. شريت معكم هذا الروبا الروحي نخرج فيها، عجبتني. شوفوا كتانها كي شباب، عجبتني جاتني روعه. ايضا ال tissu تاعها الشباب كيما راكم تشوفوا. وهنا نروحوا للروتين. هنا بعد ما جيت من المنزل تاعنا نقيت كيما هكا ال potager، راكم عارفين الرخامه. هنا ال faïence غير كيما راكم تشوفوا نحك فيه. روتين تحفيزي يا البنات في هذا البرد كيما راكم تشوفوا، لازم. هنا راني نحك في الحيط كيما راكم تشوفوا، نحك حاشية ال réchaud، حكيتهم بال four express باش تنقلع هذيك الدهون الزيوت المتناثره. هنا روتين تحفيزي يا شيرات وخياتي. هنا جبت ال flottoir تاع ال potager راني نجر فيه نقية. اللي راهي فشلانه وقاعدة نقول لك نوضي نقي سوالحاتك كيما راك تشوفي. وخملي طيبي غير نزاهة وقعدي في بلاصتك. اختي والله العلي العظيم من نقيس براحة نفسية، نبقى نطيب à l'aise. كيما قلت لكم الشيرات، رحت المنزل تاعنا، راني في شحال ما روحتشي بتليلتين، وجيت انا وولادي، جيت لكوزينتي كيما راكم تشوفوا فيها راني نقي فيها. كيما قلت لكم الشيرات، هنا راني نهضر ونقطع في المونتاج. جيت هنايا نقيت صوالحي، درت لهم شوية كاطو، طبقت كسوة ولادي. هنايا نروح معاكم قبل للريشو، شوفوا راني نقي فيه راني مدوهون ما نخليش. البنات مازال خصيني بزاف صوالح في البيت، ولكن بسياسة بسياسة ونديرهم ان شاء الله. انتوما برك طلعوا لي المشاهدة وما تنساوش ال j'aime، اللي تتفرج ديري j'aime والاشتراك ودق الجرس لكي يصلك كل جديد، باش كل ما نحط فيديو يدخل عندك اشعار باللي فيديو تاعي حطيته. نكمل معاكم هنا الروتين تاعي. هنا حكيت الريشو تاعي، الفرن تاعي كما راكم تشوفوا غادي نمسحه كامل، نغسل معاكم ميعناتي، ما ندرق عليكم حتى حاجة. كما راكم تشوفوا واحد البرد يا البنات، واحد البرد. انا وحده من الناس ما طقتش البرد، كوني طيح هذا المطر، نحب المطر طيح، البرد راه البرد بلا امطار. كما راكم تشوفوا هنايا نقيت الرخامه تاعي، رجعت هنايا لمياناتي بعد ما كنت غاسلتهم من الزيوت والاخر. عاودت رجعت درت الاومو تاعي، درت la javel. انا ما نغسلش الماعين تاعي بلا la javel. كيما راكم تشوفوا هنايا راني نغسل ونشللهم، نحطهم طبعا في السلة. رانا البنات رانا في وقت قربوا الاختبارات تاع الدراري. انا ولادي الحد الجاي عندهم اختبارات، لازم نحفظهم، لازم تحفظوهم، ديروا لهم نصوص في الدار، تحفظوهم، تراجعوا لهم باش ينجحوا لكم. نطلب من ربي ان شاء الله ينجحوا لي. عفوا، هنايا كيما راكم تشوفوا غسلت الماعين تاوعي ورحت درت la soupe تاع كنت راميه la soupe تاع العدس الاحمر، ودرت فيها شوية بطاطا للزوج تاعي، بغيت نشويها له في كوشة. ولادي درت لهم الكاراتيكا، كل واحد واش يبغي، كل واحد واش يحب. هو ما يحب لا عدس لا كاراتيكا. خلطها هنا مليح ونروحو نوجدوها، نخلوها تنتفخ شوية ونروحو نوجدوها باش طيب. هنا بعد ما قرصت الكسرة تاعي ونحطوها، خلوها تخمر. راني ديرت لها كوفيرطه تحتها باش الخبز تاعنا يقفز لنا ويخمر لنا، parce que راه البرد. هنا بعد ما خمرت لي الخبز تاعي درتها في الكوشة طيب كيما راكم تشوفوا فيها، جات شابه، حمارت لي من الفوق ومن الجهة التحتانيه. كيما راكم تشوفوا. شوفوا كي خرجت شابه، حرقتني، كنت رافده الهاتف بيد وحده وقلب بيد وحده. شوفوا قسمت لكم منها تشوفوها parce que راهي سخونة. غادي اي حاجة تكون دايرتها في المنزل ولا نشاركها معاكم. راني جديدة معاكم، لازم تصبروا لي شوية حتى نتحفز نولي نحط معكم les vidéos غاية. هنا la soupe تاعي طابت تاع العدس كيما راكم تشوفوا، ما طحنتها ما والو، طابت ذايبه، جات روعه واحد البنه ما شاء الله. وهنا غادي نوري لكم البطاطا اللي درتها في كوشة للزوج تاعي ب les épices، خاص بالبطاطا، درت خاص بالبطاطا، خدمتها جات بنينه. وهنا الكارانتيكا تاع ولادي كما راكم تشوفوا فيها طابت، ربي يحفظهم لي ويحفظنا، يحفظنا هذه النعمة من الزوال. ونتمنى شيرات دعموا لي القناة تاعي، ونتمنى ديروا الاشتراك وال j'aime والمشاركة كما راكم تشوفوا، والدق على الجرس. ومع السلامة الى فيديو اخر، مع السلامة.